واحد من les sérums اللي نحبهم بزاف هو هذا تاع Célani Bio اللي فيه الكولاجين. so البنات اللي عندهم تجاعيد هكا شوية ولا بداوهم les rides ولا راهم حابين ما يبداوهمش les rides، تبعوا les stories تاعي. سيروم الخدمة الاساسية تاعو هو يعاون البشرة باش ت produisi collagène اكثر. كي تكون كاين الكولاجين في البشرة هي تمنع التجاعيد ويخلي لكم البشرة تاعكم مشدودة ويخلي لكم البشرة تاعكم toujours تبان صغيرة. ال texture تاعو خفيفة على البشرة تاعكم وما تزيدها لكمش ويندمج بالخف في البشرة تاعكم، يعني تقدروا تستعملوه facilement وديروا les produits فوقو facilement. guys، هاد le sérum طبيعي 100%. وثانيك البنات اللي عندها les rides شوية هكا راهم رايحين ينقصوا لكم بزاف كي تبداو تستعملوا فيه، parce que يجدد الكولاجين في البشرة تاعكم، ما يخلي لكمش تجاعيد يخرجوا ولا الا كانوا كاين شوية برك يقضي عليهم. le prix تاعو يدير 180 الف ويديروا توصيل لجميع الولايات. of course الدفع عند التوصيل، يعني حتى يوصلكم le produit باش تخلصوا. and نخلي لكم la page هنايا باش تدخلوا وديروا la commande تاعكم.